ضخم، بكل فاصل اقول انت ضخم. يوم من الايام انت اديت ادوار جميلة كبيرة عملاقة لا تعد ولا تحصى. ما سبب الهفوات الاخيرة؟ هاي الاخيرة كلش؟ اي. ما اكو، انت تقيم ولا شنو؟ المشاهد يقيم. هو وأنا المشاهد أقيم. يقيم، هذا وأنا السؤال انت ملكي. المتروك. انت ملكي. المتروك للمشاهد. نعم. زين، ملكك شنو ابويا؟ لان انت نجم عراقي وانا مشاهد واتابعك، فانت ملكي. لا لا، المشاهد، احكي المشاهد اللي برا، مو انت. أنا واحد من المشاهد. مشاهد سيء اذا عندك الاعمال الاخيرة. ارجو الحفاظ على الالفاظ استاذ خليل لا، ابراهيم. العفو قدام المشاهدين، اسف، اعتذر. انا مو مسيء، انا عراقي وابن العراق وانسان امثل العراق كما انت تمثله، وكل واحد من عندنا بطريقة يمثله، يا ترى انت تمثله بطريقة صحيحه ام مو صحيحه؟ فين السؤال؟ السؤال انت السؤال؟ انت السؤال حولت علي، تقول لي انت مسيء، دا اقول لك استاذ، سبب الهفوات الاخيرة باعمالك اللي ادت الى تدني المستوى الفني العراقي. وما تحكي؟ والله انت اللي قلت لي مسيء لا، وانا رديت عليك، اثنين قلت لك هسه انا حالياً ما مسيء تحكي. والمشاهد هو اللي يحكم، انا وياك. يلا، ما راح تحكي. لا، ما راح راح اجاوب. أحكي، نعم. سبب الهفوات؟ نعم. اعزائي المشاهدين، اي هفوة بالاونه الاخيرة ما وصلت، ما حصلت. الاعمال الاخيرة استاذ، اللي قالوا كذابين. صارت. اللي قالوا كذابين. اللي قالوا كذابين، اذا طلع مو هم هواية ومنك وبيك، مش زين مشكلتك ويا حسن حسني، حتى بروما ما تطلع لك بيها اخر. شهرزاد حبيبي. ليش تتقاضى وياه على مود المادة وحتى ما بتقاضى حتى وياه، وأسئلتك كذي غلط. اخر مشكلتك على مود البرومو ما يطلعون، انت محتاج الى دعاية لي من خلال البرومو مال منو؟ مال المسلسل. لا، موجودة. لا، وين موجود؟ موجود. بالمستوى المطلوب ويا اسمك؟ موجودة. بالمستوى إيه، المطلوب. موجودة. ليش تتعارك وياه دائما ويا ابو شهرزاد؟ منو؟ لا حسون، هاي لا. اكذوبه. لا لا. هاي حسون اكذوبه على راسي. ومجامله. مجاملة مثل ما جاملت مكي عواد. اريد احكي عن مجاملة. الاستاذ حسن حسني. لا، حسن حسني راح يجي يوم من الأيام. واذا ما سكتت صدق اقوم الزم الصوت، اريد اقيم استاذ حسن، انا حسن حسني، حسن حسني. انا اصغر. شلون والله تضربني بالصوت؟ انا شلون اصغر تضربني من بالصوت؟ ان أستاذ. اقيم حسن حسني. استاذ، راح يجي يقيم، شلون تضربني بالصوت؟ لا، جديات اقوم لك. شلون تضرب هاي المشاهد هو؟ لا لا، اقوم لك. شلون تقوم تضربني بالصوت؟ شلون تقوم تضربني بالصوت؟ جديات اقوم. شلون تقوم تضربني بالصوت؟ لا، لا. شلون القيادة عندك وانت اليوم قائد وانت القاضي؟ إيه. وانت القاضي. يعني اذا ما خليتني اجاوب جديات اقوم. لا استاذ، هذه شوية، كافي. لغة التهديد ما شوية عاد اهدي. تعال، لصت لما عجزت. كافي. تعال تعال.